حرام عليك. خلوا يا ابو فارس. لا خليه ها خلوا يلعب. يعني المشكله لو ان الشغله صغير، المشكله إيه؟ لو ان الشغله هواء. لا ما هي هواء. وين؟ لو ان الشغله هواء كان والله داله الرجال. كان اللي جنبه اشتغل. ايه وهذه واللي هناك اشتغلوا. هم لا يعني هو الحاله. نعم. ها؟ حاله. ولا عندهم مين. هم مين موجود. انا مطرحها الشاي بعدين. يرجع ثقيله والله ثقيل انا شايف. لا ما هي هواء. انا هو شوف منين جاي. لا ولا هو بعدين يا اخي هذيك ما اشتغلت، اللي بجنبه ما اشتغلت كلهم. ايش معنى؟ انا والله سبحان الله. يمكن نسمي عليه وغد صغير ما يخفى. صار له ساعه. ها؟ يعني المفروض لو هواء تبي حركتها ما تغير. وما زال لعبون يلعب. ليه متونس.